معظم المشاكل كيجيو في الاختيار، ماشيش من الشركه، حيت الشركة عالمية تبارك الله، كتجي من الاختيار. حيت الناس اللي بشرتهم دهنية كيمشيو وكياخذوا بان كيسمعوا بان غير les écrans de La Roche-Posay وكياخذوها عشوائيه، ولكن ما فخبرهمش بان خاصك تحسن الاختيار فيهم. راه كاين الحقيقية وكاينه d'origine وكاينه invisible وكاين. لكم البنات، الاخوات، لاباس عليكم؟ بخير، صحه، لاباس، اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة ان شاء الله. اليوم فيديو جديد على قناتي وقناتكم، مرحبا بكم الف مرحبا. اليوم فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. علاش؟ على هذه الماركة هذه، الماركة د La Roche-Posay العالمية اللي كيستعملوها المغاربة وخارج، يعني من غير المغاربه. مهم كاين واحد سوء تفاهم فيها، لذلك غادي نشرح لكم دابا باش تاخذوا الحقيقيه. انا كنهضر مع المتتبعات ديالي الغاليات الزوينين باش نعرفوا انا هي الحقيقية وانا هي اللي ماشي حقيقيه. وحاجه واحدة اخرى باش نشرحوا واحد الوضعية بالنسبة للناس اللي بشرتهم دهنية او بالنسبة للناس اللي بشرتهم جافه، باش ماشي كتجي وحده كتشري، كتسمع بان La Roche-Posay زوينه، كتمشي تشريها عشوائية عند مول المكياج ولا من عند ال parapharmacie، ولكن انت ما عارفاش شنو النوع ديال البشرة ديالك، كتمشي تشري وصافي. هي الثمن ديالها مناسب، ولكن راه فيها الحماية قوية واكثريه invisible، وفيها يعني فيها الاملاح المعدنية وفيها بزاف ديال الحوايج اللي كيطاكيو على البشرة من الزروقيه، من les taches، حيت هي كتحيد les taches. وحاجه واحدة اخرى، الناس اللي وجههم عندهم déjà les taches ما يستعملوش teintée، حيت الصراحة ما كنصحهمش بها، حيت اي حاجة teintée كتكون فيها 50%، اما هاد ال invisible كتكون كلها حمايه. لذلك انا جيت هنا هذا النهار وغادي نشرح لكم الوضعية ديال La Roche-Posay. واخا تبارك الله راه كيدويو عليها بزاف ديال الناس، ولكن بزاف دابا اللي وقع دابا في السوق، وقع دابا التزوير، حيتاش كاينه الحقيقية اللي كتكون في ال parapharmacie، وكاينه اللي عند مول المكياج، وكاينه حقيقية كتكون عند مول المكياج وكتكون حقيقيه، وكاينه اللي كتكون عادية وكتلقايها بواحد الثمن كتقولي واش انا اي La Roche-Posay واش كاينه مثلا ب 70 درهم، واش كاينه ب 100 درهم، واش كاينه. هي راه كانت واحد الوقت دايرة ب 2800، حتى عند مول المكياج كتكون عنده ب 2800، وانما راه ماشي دابا في هذا الوقت هذا راه ما كايناش. الحقيقية دايرة 3400 وعند ال pharmacien 200 درهم، ولكن بنادم كيختار داكشي اللي كيبغي. مهم هنايا جيت نشرح لكم شنو اللي كاين. المهم البنات، هنايا هذه La Roche-Posay اللي كتشوفوا، هذه اللي عندها داك الخط الاخضر، هذه البشرة الدهنية اللي 100% راني دايرها دابا كما كتشوفوا، وهذه البشرة الجافه. الفرق اللي بيناتهم فاش كتكون بشرتك دهنية وكتستعملي ديال البشرة الجافه، كيرجع وجهك مزيت، كيفرز لك، كتزيد تفرز لك الدهنيات وكتخرجهم لك. والا خرجتي الشمس كيرجع وجهك بحال شي مقله، كترجع كتزيد لك ديك الافرازات ديال سميتها ديال الدهون، كتفرز لك الدهون بزاف، يمكن لك تكون لك les points noirs واسعين، يمكن لك تكون لك يعني les taches، يمكن لك تكون لك الحبوب. لذلك ما خصكيش تاخدي، الا كانت بشرتك دهنية خدي هذه. البشرة الدهنية خاصها تاخذ هاد اللي خط ديالها اخضر، والبشره الجافه خاصك تاخدي هذا. جافة خاصها تاخد هذا اللي فيها الخط الازرق. انا خديتهم دابا بجوج بيهم، ماشي غادي نستعملهم انا بجوج، راني جيت غير باش نشرح لكم الوضعية وصافي. المهم انا غادي ناخذ وحده ديالي، ولكن جبت الثانية باش غادي نشرح لكم الوضعية بها. المهم غير باش نقول للناس غير اللي كيفهموا، يعني حنا راه بزاف الناس اللي كيشرحوا، كاين الناس اللي عندهم ال para كيشرحوا على هادشي، كاين الناس اطباء، كاين بزاف الحوايج، وكل ملي كيفهم مني وجبت انا، كل واحد مني كيفهم. الاخوات، راه هنايا الفرق فين كاين؟ كاين هنايا المشكل ديال كاين شحال من واحد كيسمع La Roche-Posay وكيمشي يشري هاد l'écran وما كيعرفش شنو النوع اللي يستعمل. كاين اللي بشرته دهنية وكيمشي يجيب ديال البشرة ديال الجافه وكيستعملها وكدير له كتفرز له الدهون بالكمية كبيرة عاوتاني. وكاينه اللي بشرته جافة وكيدير ديك ديال البشرة الدهنية وكدير له تقصف وكدير له التجاعيد هنا وداكشي، وكتصدق بان حقا راه ما وافقتنيش. لا، ماشي ما وافقاتكش، لا، حسني الاختيار. قبل ما نشري الحاجة ندخل نتفرج فيديو، الا ما تفرجتش فيديو نسول مولات ال parapharmacie ولا مولات ال pharmacie ولا حتى مول المكياج، راه تما المكياج كيبيعوا شي نوبات d'origine. وانا حتى الاخر الفيديو غادي نقول لكم انا هي d'origine باش تعرفوا من جوج ديال الحوايج باش تعرفوهم واش. d'origine ولا ما d'origine. بمجرد كتهزيها في يديك كتعرفيها واش d'origine ولا ماشي d'origine. المهم الاخوات، هاد La Roche-Posay، الناس اللي عندهم البشرة دهنية خط اخضر، والناس اللي عندهم بشره جافة خط ازرق، باش ما يجيكمش الاخوات ديالنا، باش اللي عندهم بشرته دهنية ما يجيهمش تجاعيد حول الافم ولا حول العينين، حيت هي اصلا فيها واحد الاملاح المعدنيه، راه كتعطي واحد البريق، واحد الاشراقه للوجه. يعني ماشيش نتيا كتستعمليها بالغلط كيرجع وجهك ازرق وكتجي وكتقولي لا ما وافقتنيش، شريت La Roche-Posay وما وافقتنيش. لا، ماشي ما وافقاتكش، راكي ما حسنتيش الاختيار. راه كاينين جوج ماركات وكاينين دوك النوع ديال الانبوبة حتى هي زويونه، هذيك اللي فيها واحد البيه كديري لها بحال هكا عاد كتستعمليها، حتى هذيك زوينه، فيها خط اصفر، حتى هذيك زوينه. ولكن انا كنقول لكم هذه، غنقول لكم جوج حوايج اللي باش تعرفوهم واش d'origine ولا ماشي d'origine. كنكتفيو بهاد الطريقة وصافي. المهم اهم حاجة ملي كتشري هذه او قبل ما تشريها، قبل ما تخلصيها، كتدخلي لل parapharmacie. ال parapharmacie راه كيسمح لك تهزي الحاجة بين يديك وعاد كترديها. اول حاجة البنات، ملي كتشري هاد l'écran ديالك، الا بغيتي تعرفيها واش هي ولا ماهيش، اول حاجة اصلا هي ما كتستعملش، ممنوع التجارب، هي ما كتجربش، حيت هي عندها داك الانبوب ديالها خاصو يبقى نقي. يعني الا جربتيها راه غادي يعيقبك مول ال pharmacien وغيقول لك خذيها بالسيف عليك. لذلك حنا غنجانبوا هذيك الحقيقيه. حتى هذيك ثالث حاجة غادي نقول لكم، ملي غادي تستعمليها في الدار غادي تعرفي يعني من الحقيقية من اللي مزوره. اول حاجة هي هاد الكرتونه ديالهم، ملي كتشديها هكا، شوفوها البنات، ها نتوما كتشوفوا واحد بحال تقيبات في الكارطون. هما ماشي تقيبات، هما راه مكتوبة في الشركة ديال La Roche-Posay، كتكتبها d'origine، كتكتبها في الكارطون، يعني كتكتب بحال شي نقيطات. هانتوما لا شوف، لا تردوا البال، لا تبان لكم. المهم غير كديري بحال هكا بدون ما تشوفيها، غير كديري هكا كتلقايها حرشه، الكتابة حرشه، الكتابة حرشه في هذا الجنب هذا. كما هادي البنات، هي هادي ديال البشرة ديال الجافه، هادي البشرة الدهنيه. ثاني حاجة كتلقاي، شوفوا البنات، هادي كيف ما هادي ما كينقصهم حتى شي حاجه. ها هي صالحه للدراري ديال البحر، صالحه حتى لل bébé، حيت هي راه زوينة البنات، كتحيد الاحمرار لان فيها مادة الزنك، كتحيد الاحمرار، كتحيد الخطوط اللي من تحت العينين، كتحيد هذا الخطوط اللي كيتطراساو لك هنايا، حيت هي فيها واحد اكثرية ال invisible. هاد ال invisible خطيرة البنات، كيرجع وجهك صافي، ما كتبقايش تستعملي حتى شي حاجه، كيعجبك وجهك هكاك. المهم البنات، كما كتشوفوها نتوما الحقيقيه، انا غنوري لكم، وهذه حقيقيه. ولكن يا البنات ردوا بالكم، ملي تشدي هذه تحليها، الا ما رديتيش البال الكرتون، جي لهنايا ودوري هذه هكا، الا لقيتي الخط الخضر ما واصلش كامل، عرفي بان راه ماشي d'origine. الا قال لك مولاها ب 70 درهم، عارفه بان راه ماشي d'origine، حيت اصلا هذيك راه ديال 70 درهم راه معروفه. والا قال لك 3400 ولا 200 درهم، من حقك تهزيها بحال هكا وغادي تشوفيها بحال هكا. الا لقيتي هذا الخط واصل، OK راه هي. الا لقيتيها ما واصلش راه ماشي هي. هذه بلا ما نقلبوا الداخل ديالها، عاد ملي نقول لكم شنو في الداخل ديالها. ثاني حاجة الكتبه، كلشي الشركة La Roche-Posay كلشي شارحاه، كلشي عاطيه له قيمته، كلشي عاطيه له الحق ديالو، كاتبه كلشي. اللي ماشي حقيقية كتجبريها مختصره. ها نتوما البنات، ها الحقيقيات بجوج بيهم، ها كما كتشوفوها، ها نتوما راهم دايرين كاع بجوج بيهم دايرين. هذه اول حاجه. وثاني حاجة هي الكارطون. الكارطون ردي البال الكارطون، ديري له بحال هكا، الا لقيتيه مكتوب بحال مكتوب بال compas، عرفي بان راه حقيقي. عرفتي لقيتي هكا، لقيتيه رطب بحال هنا بحال هنا، راه ماشي حقيقيه. ثاني حاجة ملي كتجيبيها للدار، هذه لا تصيفتي وساليتي، غادي ناخذوها نقولوا رخيصة في تعليمه، غنجيبوها للدار، ملي غادي نستعملها في يدي بحال هكا، الا شميت فيها الريحة مجهده وهي اللون ديالها صفر على ابيض، عرفي بان اختي هذيك راه ماشي l'écran وماشي La Roche-Posay، هذاك راه غير l'emballage فقط. هي الحقيقية راه كتكون بيضة. كتكون بيضة بزاف بحال شي كريمي، وهي ملي كتستعمليها ما كتبانش، ولكن كتعطيك هاد اللمعان اللي في الوجه ديالي. انا راني دايرة غير l'écran نيت، ولكن كتعطيك هاد اللمعان اللي كتشوفوا في الوجه ديالي. راه ما كتزيد لكم، ما كتنقص لكم، ما كتعطيكم، ما كتزيد لكم حتى شي حاجة من غير هي راه كتعالج دوك المهم دوك الخطوط اللي من تحت العين، التجاعيد فين ما كانوا، ولكن باش زعما كتبينك شي حاجة مجيره ولا شي حاجة راه ما كايناش هذا الشيء. وكما قلت لكم هما ثلاثة ديال الحوايج البنات. الاولية هي بانك تلقاي هذا الخط ما وصلش للور. ثاني حاجة هي الكرتونه، خاصك تقلبيها واش حرشه ولا رطبه. ثالث حاجة الا جبتيها وتصيدتي ولا لقيتيها صفراء واللون ديالها مغير والريحه، عارفين بان ماشي La Roche-Posay، حيتاش La Roche-Posay ما كديرش الريحة وما فيهاش الريحة اصلا. انا اكبر حاجة كنعشق في La Roche-Posay حيتاش هي ما كديرش الريحه. انا normalement انا اي l'écran فيه الريحة ما كتعجبنيش، كتعجبني La Roche-Posay حيتاش هي اصلا invisible وخفيفة البنات، ماشي كتبان شي حاجة دايرة في وجهك ولا مجيره ولا شي حاجه. نتمنى البنات ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ال like وبارطاجيو الفيديو الى اكبر عدد ان شاء الله باش تكبر القناة ديالنا، فضلا وليس امرا. ما تنساونيش بشي تعليق زوين بحالكم محفز. انا راني يلاه جبتهم من عند ال parapharmacie ديال العبور، كما قلت لكم وحده ديالي وحده راني غادي هي هضرت لكم عليها. هادشي اللي كاين الاخوات، والله يعاونكم الى فيديو جاي ان شاء.